السلام عليكم، يا اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. نتمنى هاد الفيديو ان شاء الله يا ربي يلقاكم في افضل، في احسن الاحوال، ورمضان مبارك سعيد وعواشركم مبروكه، تدخل عليكم ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامة وكل ما تمنيت ان شاء الله يا ربي. عرفتوا شحال توحشت هاد الجلسة وشحال توحشت نهضر معكم ونصور لكم فيديو، نوريكم حويجات، بزاف ديال الحاجات. والله الا افتقدت هاد الجلسة دي. كنصور وانا الضحكة في وسط عيني وفشكل. هنا كنصور في الدار ماما وفي الدار ديالي. صراحة ما كنتش كنصور فيديوز ديال شي نهائيا، ما بقاش فيا داك الحماس وداك الشيء. دابا جيت عند ماما، وصلني شي سلعه ديال شي ان، قلت اكيد اكيد غادي نشاركها مع المتتبعات ديالي. توحشتكم وانتم اكيد توحشتوني وتوحشتوا الضحك والنشاط ديالنا مع العائله، ولكن للاسف دابا ما كاين حد، كاينه غير انا وماما. ان شاء الله كبيدات غادي نشارك معكم. دابا عرفتي الهضرة وتلفانه وكلشي مخلط عليا. المهم كبيدات، قفيفه عندي ها هي قدامي وعندي بزاف ديال les commandes غادي نشاركو معكم وغادي نصورهم ان شاء الله هي بما حدي انا هنا في دار ماما. وصافي، خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو، ما تنسونيش les likes، commentaire مزيون بحالكم، وتفرجوا فيديو حتى الاخر. المهم البنات، ال commande ديالي هي هذه، غادي نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. فيها حويجات ديال العيد، فيها بزاف ديال الحاجات. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، ولاي وحده بغات فيكم دوز la commande مرحبا بها والف مرحبا. غادي نخلي لكم النمرة ديال التليفون هنايا ديال الواتساب، دخلوا عليا في الواتساب، غنخلي لكم حتى انستغرام. مرحبا بكم، اللي بغات دوز commande مرحبا بها والف مرحبا. commande من شي ان ديال فرنسا، ماشي شي ان ديال المغرب، فيها الاثمنه عاديين فحال ديال المغرب. شنو كتخلصوا؟ شوية ديال ال transport وصافي، على حساب. حنا كنخلصوا ال transport، ديوانه وداكشي، هادشي اللي كاينه كبيدات. فغادي نبداو ان شاء الله يا ربي. اول حاجة غادي نبدا معكم بواحد اللبيسه ديال البنيتات. عرفتوا هاد اللقطات والله الا توحشتم. المهم كبيدات، عندي اول لبيسه هي هذه، هانتوما شوفوا ال qualité بنات ديال اللبيسه، فنه فنه. هاد اللبيسه هادي ما بقاتش في ال site، تقادات من شي ان. هاد اللبيسه هادي شوفوا البنات شحال فنيونه. انا كنفكركم دابا نتوما تكونوا توحشتوا هادشي ديال شي ان. ها هما البنات، كاينه فليده كيجي معاها body. شوفوا البنات ال body، ال qualité ديال الثوب ديالو كيجي مزوق هيدا، ما كيجيش simple. ها هو البنات body وفليده كيف قلت لكم، كيجي معاها بوفاندا. واكيد غادي نخلي لكم التصويره هنايا باش كتشوفوا في التصويره في الواقع عندي والموقع. كيجي معاها واحد البوفاندا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي بوفاندا على هذا الشكل، وكيجي واحد الطريبش صغيور هيدا الراس. كتجي لبسه cute بنات وحلوه. بالنسبة للثمن واي حاجة غنخلي لكم كيف قلت لكم هنا في الجنب. هذه اول حاجة البنات، هي هاد اللبسه هذه. ثاني لبسه عندي ديال التكيوار، ديك ديال البنوته وهذه ديال التكيوار. ها هي البنات. بالنسبة les commandes كنجيبوهم بلا شاصيات بلا حتى شي حاجة، غادي تشوفوهم بلا شاصيات حيتاش كنتفاداو انه يوقع شي مشكل في الديوانه، كيحيد لهم السيد الشاصيات ديالهم، كيوصلوا هيدا الحويجات عاديين بلا ميكات. المهم البنات، ثاني لبسه هي هذه، هانتوما هذه كتجي body هيدا مخيط من هنا، مخيط مع هذا. شوفوا الثوب ديالو كذلك، كنقرب لكم باش تشوفوا الثوب. هيدا كيجي الكويو هيدا، واحد البابيو هنايا. ايوا هادي ال taille ديال من 6 شهور ل 9 شهور، ال taille 6 شهور ل 9 شهور. كيجي معاها السريول ديالها، السريول ديالها عنده الجبيب من التحت. بالنسبة للثمن ديالها هادي شي 130 درهم، هادي شي 130 درهم كنظن. البسه الثانية، لبسه اخرى البنات، كسيوه ديال البنيتات كتحمق بعد العيد، فنه فنه فنه. اصلا الحويجات ديال شي ان راه معروفين، ال qualité، الموديلات داكشي مزيون احسن من اللي عندنا في المحلات، والله عليها شدوا علينا شي ان ديال المغرب. المهم البنات شوفوا كسيوه اخرى كيفاش كتجي، هيا نقرب لكم باش يبان لكم ال qualité، يبان لكم كلشي. شوفوا صديفات الثوب، شوفوا البنات الثوب كيفاش عامل، فيه السقالي كتبري. المهم ال body كيجي فيه العنق، ال body كيجي العنق ديالو طالع، كسيوه كتجي على هذا الشكل هذا. شوفوا البنات كسيوه شحال فنه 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 فنه، و body من التحت، ها هو body simple. هذه بالنسبة لل taille ديال البنات 4 سنين. هي ديال 4 سنين هادي، ها هي qualité فنه بنات، فنه فنه، كيف ما في التصويره عندهم كيف ما في الواقع، ما كاينش الاختلاف نهائيا. دابا غادي ندوزو، المهم انا اللي طلع في يدي غادي نوريه لكم. ندوزو لواحد الصويك هنايا، يجي على هذا الشكل البنات، عنده السميطه ديالو، ها هي، كيهز التليفون، ها هو. شوفوا قداش ال sac كبير. هانتوما هذا الصويك ديال بنوته صغيرة من العيد. انا عندي واحد ال paquet ديال الضفيرات البنات، ال qualité ديال الضفرين عندهم هما مزيونين ورخاصين. ندوزو واحد المنيضرات، هادو كيجيو جوج ديال المناظر البنات، جوج مع بعضيتهم. بالنسبة للثمن غادي نخليه لكم، ما عرفاش الثمن صراحة. هما هادو اللواله كنسى، واخا كنكون عاقلة الثمن، ملي كنبقى نشوف الحوايج بزاف وداكشي صافي كنسى الحاجة. وهادو الثانيين كاين في القهوي وكاينه في الكحل، ها هما ال qualité ديالهم البنات كيفاش عامل، جوج ديال المنيضرات. شوفوا الحلاوة بنات، شوفوا الصبيبات شحال cute، شحال كيحمق. ال taille ديالو ما عرفتش بنات، كنت 23، المهم هي مكتوبة هنا 3، ما عرفتش. شوفوا الصبيبط شحال ستيتو، qualité فنه بنات، فنه فنه فنه، والثمن فن على ال qualité، والله الثمن مناسب و qualité مزيونه، والله الا الثمن مناسب بزاف. الصبيبط كيحمق كيف قلت لكم، qualité ديالو مزيونه. هذا واقيلا يمشي مع ديك اللبسه اللي وريتكم في الاول. هنا عندي واحد paquet ديال الفراشات، شوفوا البنات فراشات من نقري في ابيض والنقري. عندي مناظر اخرين، نشارك معكم مناظر اخرين. هادو ديال البنوته صغيرة، هما للعيد، البنوته صغيرة. شوفوا شحال حلوين، ها نتوما فيهم هيدا البابيون هنايا فنين تا هما حلوين بنات. كنرد هادشي حيت كتبقى لي روينه وكنعكس نزيد نصور فيديو اخر، كنحاول نعمل كل حاجة في بلاصتها باش يبقى لي الوقت انني نصور عاود فيديو اخر. هنايا واحد ال sac اخر بنات في ال marron، هيوي ديالو مزيونه بنات، وحتى ال qualité ديالو ما بيهاش، يعني qualité مقارنة مع الثمن هو هذاك. شوفوا البنات من داخل كيفاش كيجي، واو حليلو، كيهز التليفون كيهز كلشي، صغيور وحليلو. السميطه ديالو ها هي. هنا غادي ندوزو لواحد اللبسه اخرى، واحد اللبسه كتحمق بنات، والثمن ديالها كاملة complet هيدا باللبسه والصبيبط 170 درهم اولا 177 درهم، المهم 180، نقولوا حنا 180 درهم. اللبسه 180 درهم، فيها ال ensemble صريول قميجه وفيها سبادريه، سبادري حلوة. المهم اللبسه بنات كتجي على الشكل هيدا، نعدل لكم هيدا باش تشوفوها. اللبسه كتجي على هذا الشكل، كيجي صريوال وكتجي هاد الفوقانيه هيدا قميجه، عندها هنايا هاد البابيون هيدا. بالنسبة لل qualité ديال القميجه فنه بنات، ال qualité ديال القميجه باردة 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 فنيونه، وحتى الصريوال مزيون، حتى ال qualité ديال السروال مزيونه. نخلي لكم التصويره هنايا تشوفوها. المهم انا تكرفست عليها ما عرفتش كيفاش غنشبرها. ها هو، ومعها سبردينه فيها نفس les motifs اللي كاين في قميجه. الفرده مشات، سمحوا لي. ها سبردينه البنات كيفاش كتجي، فيها نفس les motifs ونفس ال coloris. هنايا عندي واحد اللصاقه هيدا ديال النيبيره، نخلي لكم التصويره ديالها هنايا. هنا عندي فراشات اخرين، فراشات اخرين. هاد الفراشات كيتلصقوا على جوج جهات، ما فهمتش. المهم فراشات عندهم جوج ديال الوجه وقيله. بحال هادوك الاولى. ندوزو هنايا sac اخر. البنات هاد السيكان كنت كنجيبهم شحال هادي بزاف، كلشي كان كيطلبهم بزاف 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 هاد السيكان. المهم البنات تقطع لي الفيديو. ها هو ال sac بنات كيف قلت لكم كيجي هيدا كبير، يعني كيهز التليفون. اليد ديالو كيجي على هذا الشكل هذا، عنده جوج ديال اليدين، تقدر تهزو بهذا وتقدر تهزو بهاد السميطه هذه كتجي معاه. ها هي هنا كاين واحد الكسيوه بنات، كسيوه كتجي هيدا، كتجي sur taille. هاد الكسيوه هادي taille ال S ولا ال XS؟ ال XS البنات، هادي taille ال XS. نتوما الثوب ديالها كيجي هيدا. هنايا واحد البيجامه كتجي هيدا شورت، هادي taille ال XS البنات، صغيرة، ال qualité ديالها مزيونه، وفي الصيف فنين كيجيو هادو باردين. شوفوا هنايا عندي واحد ال sac معاود جوج مرات البنات، نحاول نعمرو بهاد البيجامه باش يبان لكم. زدت هاد الكسوة هادي باش يعمر مزيان، حيت الحاجة حتى كتعمر عاد كتبان مزيان. شوفوا البنات، شوفوا مقارنة ما بين عامر وخاوي. شوفوا هذا البنات عمرته، ها هو، شوفوا شحال فنيون، وهذا كحل ديالو بريو، السميطه ديالو فنه ذهبية، ذهبية مزيونه. شوفوا البنات السويك، شوفوا لما كيكون خاوي كيفاش كيبان. شفتوا كتهزوا هيدا ما يقنعكش، ولكن ما كيتعمر. شي من احسن عمروه وخليوه عامر هيدا بشي حاجة تتبغيو تلبسوه، كيبقى شاد الفورمة هيدا. ها هو البنات عندي منه جويجات فنين. ندوزو لواحد السويك اخر حتى هو. دابا هو شوفوا البنات، تشوفوا هيدا ما يعجبكمش ال qualité ديالو، ولكن غير تعمروه غادي يتعوض. ما باش نعمرو بزاف. ها هو شوفوا البنات كيجي على هذا الشكل هذا، عنده هاد اللعيبة هيدا في النقري. قهوي هذا الصغيور، ولكن عا يهز التليفون، يهز لك بسيطة صغير، يهز بزاف ديال الخريبقات واخا صغير. كاين هذا. هنا عندي واحد البيسه صيفية كتجي فوقاني ديالها على هذا الشكل هذا، كتجي فوقاني ديالها هكذا، وكتجي فليضه على هذا الشكل. بالنسبة لل taille ال XS حتى هي. باقي لي هنايا البنات جوج ديال السيطان شاركوا معكم. هنايا عندي هاد نوريه لكم، هذا مزيان، كنشوف بزاف ديال الناس كيشريوه. دابا شري حتى انا زوق به الصراحة، والله الا مزيون كيبان. هاد اللصقه هادي شوفوا بنات كتجي في الذهبي. مثلا الا كان عندكم الحيط simple في ابيض، نتوما كتبقاو تخدموا كتعملوا به شي زواقه هيدا كيعطيكم واحد ال forme مزيونه، سواء الحيط اللي كيكون فيه التلفازه او الحيط اللي كيكون فيه الراس ديال الفراش، كيجي مزيون بزاف. ها نتوما كتعملوه بين الحواشي اللي كيكونوا في الزليج. المهم عنده بزاف ديال الاستعمالات البنات هذا اللصق، وعاد شوفوا يعني كبير، راه ما تستعملوه. نشوفوا واش فيه العبر، ما عاملينش البنات العبر هنايا. المهم كبير بزاف بنات. اخر حاجة عندي هي واحد جوج ديال السيكان. هذا فحال ديك الكحل اللي وريتكم قبيلة، هو في البيج، هذا الكراميل. شوفوا من الداخل البنات غارق، كيعطيوكم سميطه اخرى باش الا بغيتي تهزو classe، بغيتي تهزو sport، المهم تينا الاختيار ديالك باش كيف ما بغيتي معايش تلبسو كيفاش تهزو. ها هو بنات ال qualité فنيونه، حتى الثمن مناسب، هادو ماشي غاليين بنات. السيكان ما واصلينش 100 درهم. والسميطه ديالو. اخر sac بنات هو هذا. هذا شوية الثمن ديالو طالع بنات، ها هو كيجي ديال مبره وقيله ولا ديال الدان، ما عرفتش شنو كيقولوا له. حتى حتى السمطه ديالو ال qualité ديالها مزيون على السماطي اخرين. من داخل غارق، شوفوا البنات، من داخل غارق بزاف. عنده السميطه هاي تنشدو، ها هو السمطه ديالو البنات، السويك الاخراني هو هذا. شفتوا السمطه ديالو البنات، qualité ديالها مزيونه. صافي كبيدات، كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى يكونوا مشتريات عجبوكم، كنتمنى تكونوا فرحتوا ما نقدرش نقول لكم الرجعة ديالي، وانما المهم انا حاليا هنا معكم، غتوصلني les commandes وانا مع ماما غادي نصورهم لكم، وان شاء الله غنحاول اكثر من جهدي، واخا نكون في الدار ديالي وتوصلني سلعه نخصص شي وقيته هذا ونصور لكم. دابا انا كون نجي عند ماما ما كاين لا شغل لا مشغل، نخصص لكم شي وقيته هيدا ونصور لكم videos. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا كيف قلت لكم ب les likes، كومونتيرات مزيونين بحالكم. بغيت نشوف كومونتيرات ديالكم في هذا الفيديو و les likes ديالكم، ولا يخطيكم عليا. السلام عليكم.